تضحك اللي تربح flexi. Mais وشنو flexi؟ غير 10,000 ما كاش كبير في الجزائر، مش انايا. La vidéo تاني خوتي، كيما قلت لكم الفيديو اللي فات بلي راح نصورها معاكم انتوما. Et ben في هذا الفيديو طلعوا معايا المتابعين في الديسكورد وحكوا لي بعض النكت، و bien sûr كاين اللي ربحوا خاوتي 10,000 normal، ربحوا الله ربحوا. Alors j'espère يعجبكم هذا النوع من الفيديوهات، واذا انت ثاني حاب تشارك في الفيديوهات الجايين ما عليك تدخل الانستغرام تاعي، parce que دائما ندير les annonces تما خاوتي، يعني كي تجي ندير فيديو مع المتابعين ندخل لكم تما في الانستغرام. وباش تشارك bien sûr لازم تدخل للديسكورد، parce que تما اللي يصرا كويس، تما تيليكوردي في الانستغرام. Et ben الديسكورد تلقاه تحت في ال description، ما عليك الا تدخل ومرحبا بك في العائلة تاع HM Family. قبل ما نبدا الفيديو اصبر، باش نقولها، اصبر تشوف سقسوا البوندا خاوتي. اسمع، قولوا يديروا نفسه تبهل الخاوتي يا باش ندير وحده RKO. اللي ما يعرفش RKO خاوتي، ولكن باني مسحق الفزعه تاعكم خوتي، parce que مسابقة صناع المحتوى اللي هي Digital Creator Award قبلوني خوتي. Bien sûr لما كيكون حتى هذا الفيديو شاركوني، ديروا تصويت خوتي من الاخر. اذا فاش تفوتوا عليا خوتي ودعموني خوتي، لكم الا تدخلوا الانستغرام تاعي، باذن الله غير يحطوا ال lien تاع التصويت نحط لكم مباشرة في story. ولكن bien sûr نتكلي على ربي وعليكم خوتي. Let's go نبداو في الفيديو. OK، الو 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 يا انس. A few moments later. الو. الو، oui. رايو. الحمد لله. ضحكني تربح flexi. ما عرفتش نضحكك. علاه ما طيقش تضحكني؟ ما نعرف. احكي لي blague، نكتة، دبر راسك. شو نخمم. يا اخو sinon نهبطك نعاود نطلعك، OK؟ صح. الو خويا. واش صاحبي، ça va؟ Ça va. الحمد لله. ضحكني تربح flexi. بصح لازم تجاوب، عندك سؤال لازم تجاوب. يا راه. الضحكة ثلاثة: ها ها ها، هو هو، هي هي هي. اعطيني ضحكتي. يا حسرة، تحشيها لي جاية. انت كنت نجاوب، جاوب. بصح لو كان نجاوبك نخسر، باش تقول لي هاك تضحك. يعني انت كنت من الاول نجاوب، جاوب. ما تضحك. خسرت، c'est bon. ما هذه حيلة، تسمى لو كان ما قلتلكش في الاول ما نجاوبش، تسمى معليش. ارسل لي numéro تاعك privé، ajouter، يعني اجوتيتك، OK؟ تنساش ال like. like خوتي، سمعتوا واش قال؟ like والاشتراك خوتي. الو. حسن، ça va؟ خويا لمين، وش راك؟ والله الحمد لله. بس. الحمد لله، الحمد لله. ضحكني تربح flexi، عفسه بسيطه. شو ما نكذبش عليك، ما عنديش نكتة. يا حسن. ما عنديش نكتة، راني شفت الاعلان تاعك بصح ما عنديش نكتة. بصح المهم زين، المهم نجوز اليوتيوب، راك شايف. juste قول لهم عفسه، قول لهم عفسه مهمه، قول لهم عفسه مهمه. يا خوتي ديروا لنا abonner و like. زيز انت. في اقرب وقت 100 K ان شاء الله. الله، وش ما اقرب وقت، رانا 12 K. اصبر اني اضحك. حسن وربح خوي، والله غير نربحوك هيا، والله غير. هاك ضحك. ما ضحكت والله، ما خسارة فيك. هاي هاي، ابعث لي ال numéro تاعك في privé، OK؟ هيا. كي قال لي انا 100 K، 100 K راهي قريبه، والله معليش لك، معليش، زوج جاب ربحين déjà. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس، مليحة. الحمد لله. لا. لا، هذه ضحكت تاع مازال ما بديناش، ياك مازال. آه. ضحكني تربح flexi. والله ما اكذب عليك، شوف، قال لك واحد جوجو كل خطرة، كل يوم تنحي ريشة تكتب فيها رسالة وتبعثها كل ايام للديك. ايا كي كملوا لها الريشة، قالت له الريشة الاخرى قلت له فيها يا الجلالي حبك عراني. بالي ما تضحكش صاحبي، ايش كاين؟ والله قريب ضحكت يا على بالي. Bon courage، سيرت تقولوا لنا مع abonner j'aime. اخو سمع اخوتي الصوم هذا اخوتي، صحيت حبيبي، يا لا نكتة شبه اخوتي، على غالب سمحنا حبيبي. الو. واش؟ لاباس. الحمد لله. الحمد لله. شو ضحكني تربح flexi. وليك. يا راح. قال لك واحد سيد حقه راح للجامع. راح للجامع قال لهم سلفوا لي زرابه. قال لهم عندي عرس، راح باهم في سوق الجمعة. هذه. الو، السلام عليكم. Ça va، السلام ورحمة الله. كي راك داير هايا؟ والله الحمد لله. هاي شو ضحكني تربح flexi. نفسها مع تكون خيا شغل من راسك ولا حقيقية؟ براسك، ماشي زعما نكتة صارت لك ليك، شغل نكتة هكذا هكذا blague. صبر حتى شوية، عاود لي الغالي حتى شوية، حتى شوية. الو. السلام عليكم. عليكم السلام، وي امين، كي راك؟ Ça va خويا، لاباس؟ الحمد لله، وانت؟ هيا باك نبدا نمد النكتة. ابدا ابدا، اصبر. ضحكني تربح flexi 10,000 خو، 10,000 راح تبدل لك حياتك نحو النجاح. قال لك وحده ركبت في الطاكسي. قال لها الطاكسيان وين رايحة؟ قالت له راجل ما قتلوش حتى حد نقول لك انت. والله غير نعرفها يا صاحبي، والله غير نعرفها. لا لا. نعطيك محاولة ثانية، محاولة ثانية، روح. ما كانش كاع. naviguer naviguer باش نظهركم، شوف دبر. ما كانش للاسف. وصل juste معنا في الفيديو، voilà. لا يا المهم ما تنساوش ديروا j'aime و abonner وشكرا. داز، والله غير العزاز يتبعوني خوتي، والله غير العزاز. صاعد حبيبي. هاي تهلا. الو. oui. واش خويا، ça va؟ لاباس. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله. ضحكني تربح flexi. OK. هيا روح. قال لك كانوا كاينين ثلاثة. واحد جزيري، واحد امريكاني، واحد انجليزي. قالوا لهم تدخلوا عند الحولي يقعد كذا. عند الواش يدخلوا؟ عند؟ العتروس، عتروس. اه صح، فهمتها. كمل، اللي يدخل اللي يقعد بزاف يربح، صح. الانجليزي قعد ثانية ما قدرش، خرج. دخل الامريكاني، قعد 2 ثواني ما قدرش، خرج. دخل الجزيري، هرب الحولي. آه، دخلت جيري هرب هذاك العتروس، ياك؟ ما جديد جاك، ربحت معنا. لكن نبعث لك demande d'amis وارسل لي ال numéro تاعك، OK؟ OK. آه بصحتك حبيبي. سلمك خو. الو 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 الو. الو. ça va؟ الله ça va bien، الحمد لله، وانت؟ الحمد لله، الحمد لله. صافي كي طلعت معاك. صحيت خويا العزيز، صحيت، ال plaisir est partagé. نبداو. نبداو، راك تعرف ال concept، ضحكني تربح flexi، OK؟ OK. 10 000 قادرة تبدل لك حياتك، راك تعرف كيف. غادي تبدل لي حياتي، OK. لا لا، قال لك واحد المزابي. آه يا l'équipe تاع التنمر هذا، روح روح كمل. المزابي فاق باللي كاين لغة اسمها لغة الاشاره. باع يدو، باع فمه. لا، باع ودنيه. بدلها بدلها بدلها، masqué masqué masqué. اصبر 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 اصبر. مالا ثلاث صحاب راحوا للبحر. راحوا للبحر. واحد فيهم جزيري، واحد هندي، وواحد من فرنسا سما فرنسي. داروا تحدي. صح. اللي يخرج من الماء الاول يعطيو له 100,000. OK. إمالا الهندي خرج الدقيقة الأولى بعد سماطو البحر. صح، خرج. والفرنسي ساعتين برك بصح سماطت له سيك. أما الجزيري قعد واحد 12 ساعة في الماء. بعد كي خرج قال لهم واش بك، قالوا له واش بك قعدت هذا الكل؟ شغل حطوه مشحاح يحب الصوارد هو لا، slip تاعو طاح ودرد في البحر ما قدرش يخرج. اضحك برك، اضحك اضحك. What the fuck، علاش يا اخو؟ واحد قبلك حكى لي حكاية هذو تاع ثلاثه، واحد فرنسي واحد امريكاني. Merci beaucoup، merci. Français. اه oui. انا انجوتيتك. OK، merci. آه بلا مزية بلا مزية حبيبي. ميرسي العزيز. صحيت خو. عصامينيو. الو oui، السلام عليكم. لاتك مقبل المايك تاعك كان مغلق ولا لا لا؟ ايه، غلطت، نسيته برك. علاش، مش مشكل، ضحكني تربح flexi. لحد الان ما رابحين اربعه. OK، درك نسيت. نقعد ثلاثة مشحاحين طرف صار. دخلوا للدار داروا تحدي، قالوا من اللي يهدر برك ولا يضحك ولا يتحرك يخلص لنا فطور. قعدوا في واحد السمانه هكا، صابوهم قيبسين، كي داهم باش يغسلوهم حتى واحد شو كان يغسلوا فيه دغدغوه، ناض ضحك، ناض دوك زوج صحابو قالوا شكون ضحك شكون حي. تبى شغل السيد كان تلمو مش حاك لعبها راقد ياك، لعبها ميت. حتى لعبوا داروا في الاخر غسلوه كاع بنات. ممكن نبعث لك demande d'amis، ارسل لي numéro تاعك، OK؟ OK صح. ما تنساوش ال like وديروا اشتراك تفعيل الجرس. اي والله. يا الله يحفظكم. هذا العزيز. صح. هاي صح حبيبي، بصحتك. هاي بصحته خوتي. لحد الان ربحوا خمسه. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. راك لاباس؟ الحمد لله. الله حبيبي، نعرفك بال concept، ضحكني تربح flexi، flexi 10,000 تبدل لك حياتك، راك تعرف. OK، هيا خلاص. هيا روح. قال لك واحدة اخي خرجت من دارها لقيت مرأة، لقيت جارتها هابطة، قلت لها وراك رايحة؟ قلت لها هابطة نشري الخبز من الحانوت. قلت لها علاه دايرة المكياج هذا كل؟ قلت لها البارح رحت بلا مكياج حطوني في صف تاع الرجالة. ما تضحكش هيا صاحبي. والله تضحك يا صاحبي، ما يسمح لك ان شاء الله. اسمع نجي. اسمع، وجد وحده قاصحة للفيديو الجاي، الفيديو الجاي بتكون 20 000 باك 50,000، تعرف كيف. السلام عليكم. ça va خويا؟ لحد الان مربحين 5. تما زير شوية شايف ضحكني تربح فليكسي. يا راح. قال لك واحد راح للطبيب باش ينحي له مسمار دخل له فيه، كي قال له الطبيب ب 250 جاوبه وقال عاود رجعوا. اعرفها يا صاحبي. على dommage. عندك نكتة واحدة اخرى؟ واه. اما لا روح. زوجي قاعدين قدام المراية، قال واحد شكون هادوك اللي مقابلينا، قال له صاحبه أنا رايح نسألهم، شدوا صاحبه وقال له اقعد راه واحد منهم راه. ما ضحكتكش؟ ما ضحكتنيش يا اخي والله ما ضحكتني، بس السماعة هذه جا مقبل على بالك. معليش مشاركة موفقة صاحبي، المرة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كاين واحد. كي راك انت؟ بالعقل. ما تنساو ديروا j'adore abonner على الفيديو. يا سمعت واش قال. يا روح ابدا. واحد عجوزه طاحت في دروج، راح للطبيب عطاها pommade، قال له حطيه على البلاصة اللي وجعت فيها، هيا راحت حطاتو في الدروج. فهم روحو خوتي، فهم روحو خرج وحده. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ça va ادم؟ Ça va، نبداو. ابدا اتكل على ربي روح. قال لك واحد مزابي عرف ولا يعرف يحكي vocal بعد clavier. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عندي نكتة غامله يا من الاخر. اصبر شوي نوقف ونسمعها. قال لك هذا مرة واحد الاله يا الشيخ تاعو تاع عربية، قال له يا شيخ، قال له الضمير المتصل، قال لك répondاو لي ولا مازال؟ قال له لا ما répondاو ولا شو داير ماسك. خاوتي سمحوا لنا على الغماله. سمحوا له l'équipe بزاف ديروا j'aime. يا صح انا سمحت لك انا parce que قلت لهم يديروا j'aime. OK. وميسي عم رونالدو يا اخو، ميسي عم رونالدو. اصبر شنو هذه تاع ميسي عم رونالدو؟ شنو هذه ما تفهموش عليها؟ ميسي عم رونالدو ربي يسهل يا. A few minutes later. راسي يا اخو، رونالدو عم ميسي ça va هكا. اوه فهمي. لا حبيبي انا نقصر. ما انا فرحت سلتي 20 مليون، شحال نقول لك 20 مليون. يا حبيبي ارسل لي ال numéro تاعك في ال privé. OK. oui خاوتي مبروك عليا صالح فليكسي راني تلفات. عاود اغلق اخويا ما تغامرش بينا. في ال profil تاع ميسي. oui السلام عليكم. سلام. ديروا j'aime ديروا abonner. هذا اللي يعجبني. اصبر نفهم عفسه. انت عاشق الطون ولا عاشق العبسي؟ لا دون. اوه قنعتني ليك الفوتو تاعو خوتي. لا تبدي coupe du monde. لا عشق ميسي. لا انا قصروا برك خوتي. ما تزعفوش. رحت ضحكني تربح. قال لك هذا واحد راح عند طبيب نفسي، قال له راني كي نروح نرقد نشوف حمير يلعبوا بلوطه. نعرفها. قال له سي ما ترقدش ولا قال له ما قدرتش اليوم finale ياك. ايه واحدة اخرى المهم. راح واحدة اخرى. قال لك هذه طماطيشه مع خويا صاحبتها جو قاطعين طريق. عرفها. shit خويا تعرف كلش. bien sûr نعرفها. هذيك قتلها بتشخ نعرفها. روح محاولة ثالثة روح معليش. قال لك واحد جا راح البحرين يشرب جوج ريشون. حسرة. تروح المحاولة الرابعة والأخيرة. اودي تعرف كلش، انا كنت موجد لك 4. قال لك نملة جات كيسي روح انقسمت على زوج. هيا نديرو رواحنا جهزت لك 4 ما وجدوش. l'équipe اقسم بالله parce que كاين عباد طلعوا ما وجدوش، طلعوا هكذا يخموا. اقسم بالله غير على هذه يربح والله. oui يا صاحبي خب صحتك ضحكني تربح فليكسي. هي مراقله اليوم الخطرة كنا انا ولد خالتي انا نشفالها، كنا première année sixième، كنا كيما هكا نلعبوا في السطح وشت حنا وسطح جوارينا شغل بيناتنا غير حيط صغير شغل تسمى تقد تنقز راك فهمني. هي كنا نلعبوا بولا كيما هكا، هي كيما هكا كنا لاعبين هي جلق الكره رماها تماني بقينا متدابزين منا علاش طيحتها. هي هو شغل دخل كي طلع تمانيك قبض فيه الكلب تاع جارنا، ما قلتلاش انا بلي كاين كلب. بقى يزقي مالك تقل لي الكلب، بقيت خاري عليه بالضحك هذاك الموم. هذه تنمر يسوي فليكسي ماشي يضحكني يسوي فليكسي. مشاركة موفقة صاحبي المرة الجاية ان شاء الله. OK هي مراقله هي صح ما تنساوش abonner. العزاز والله l'équipe je pense c'est bon. ربحوا معنا 7 خاوتي. هاهم ليك l'équipe كتبت لهم كامل هنايا. donc l'équipe دوك لازم نصور لكم كيف فليكسي لهم شايف. Let's go. شوف شي متبرع خاوتي. l'équipe عندنا الليستا والحياة صحيح الصدق ولا مصداقية خاوتي. خاوتي بس باقي كاين ندخل عند السيد ما عرفتش نفيلمي. Let's go. A few moments later. و l'équipe راني فريتها خلاص c'est bon. فليكسيني لكم خواتي ودوك نروحوا لل setup direct. C'est bon خاوتي، c'est la fin de la vidéo. J'espère تكون عجبكم هذا الفيديو والنوع هذا من الفيديوهات. لكن بلا ما نوصيكم، اللي حاب يصور معايا تحت الديسكورد والانستغرام هما اهم شيء باش تصوروا معايا الفيديوهات وباش تتبعوا les stories تاعي. درتي لكم، نتلاقاو الفيديو الجاي. ما بقى لي غير نقول لكم سلام.